أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کەناڵی ڕێگا بابەتێکی تازەتان پێشکەش دەکات بە ناونیشانی مەسیحی دەجال بەشی دووەم. ئێستش ئێوە بابەتەکە. الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على من بعث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى من سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين ثم أما بعد. برسيارك ديتا في الشوار دجال كيه؟ دجال كمال المواصفات كاني لا أحاديث كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ككات يكون يعني كتباس ما كان أوهم أحاديثنا كباس كلاوة يعني شلو بين صحابي ما لبردستا هشتاو بين صحابي بس يعني كدور رضا رحمة الله ككات يكون يعني كيتو أبيني دجال أم حديث لا أنا سوحات وأفرمي ما من نبي هيج بيغمبر يكنيه إلا وقد أنذر أمته الأعور الكذاب. أعور يعني خير، كذاب يعني دروزن. وشيء دجالش يعني كذاب. دجال يعني كذاب. بوشي بيوتر كذاب لويك حقيقة كان أشارته واشتكان بغير وجه راستي خوي باسكا. هو تاني أستخدمه كما يعني بلا سبحان الله بلا ما نسير عليه معقولة دجال كاتيكا بيابي أمهم خلقي شو نكون لكاتيكا ك سبحان الله سيدي حديث كان رسول الله بك عليه الصلاة والسلام بيني الدجال أو نيشت بيه كقناعات بخلقانك بكاوشوني كون خلقاني كان هيجي شان بيني الراتب خلقك شان بريو خلقك خوش أنا دنا كوش بيان شو السيرة أما الدجال شو أفرمي عليه الصلاة والسلام ألا إنه أعور خيرا وإن ربكم عز وجل ليس بأعور رب العالمين جل جلاله وتقدست أسماؤه وصفاته ليس بأعور مكتوب بين عينيه لنيو جواني نسراوة كافر يعني كافر برسياريا اذكر كابلا خوانواري نبو بلام إيمان دارة خمتها النبي بفضل خواي پروردگار جل جلاله هر كسي بيني لو روجيا خوانواري بيه يا خوانواري نبي چونك أصلا إما أمتي كي أمين أو رسول الله وصفي كرين عليه الصلاة والسلام أفرمي نحن أمة أمية إما أمتي كي أمين من لمن آوايا يا آوايا أفرمي يعني من لمن يا سيا يا بستنويا أمتي كي أمين أنجا هيش تلقى أويشا أو كفرة لناوشا لنسراوة همو إيمان داري كي خوانوار ونخوانوار أتوانا بخوانيتوا حديثك متفق عليه أم دجالة كلنا خلق بيابيو ادعاء خواتيه قاصري ما صفاتك لكل أحاديث كان كابلا ككاتب بيابيو باسكا أجعد الشعر يعني خجي اللولة ناوجواني بانا كتب الله هردو قاتليك ودورن جاي راسي خيرا لحديثي كتير هاتو جاوكي تريشي وكو تريك أو در بوكيوا أو جاوا يعني هردو شاوي توامي نزوكا من علي نابل همو أم مواصفاتانش كباس من كر في غمر إخوة صلى الله تعالى عليه وسلم لكوي كومل أحاديثي جياجيا باسي كردوها هوي كجي سيل الليل أو الثانية كسيك سبحان الله براني خوم تو همو جاري برسيالي منش كتاب درست بيتو قالي كسي بم مواصفاتانوا ادعاء خواتيك باش أو خلق تشورن دول لغوتان چون شوني أم فول ديسيبل أكون حق هيك شتيكي تانية لخلق إخوة بشي فول ديسيبل شون دعاء كون كابرا ناتواني خوي شاكاتو ادعاء خواتي شاكات سيرك ليريا بلام سيرنية براتو براستي دبري للزمانك أجين أما أبيني خلقاني كان لسر قذافي خوان دايا كشت خلقاني كان لسر مسيح لسر حسني مبارك خوان أم حاكم على بانات وخوال قل دجالة فركان شيئا أبدي التوفيا مضا يعني كابرا مليكي ولاتي كصحابة كان لبرجيا ورزا رحمتي خوان ليبيا ورقيك أي تشاري أدني أي فور شوار بيجو شيطان يسراو أوش دخل دونزا غلطي تياكا حتى يخونيته أما مالي كيف أبي بيشتر بوي نسرا بيته طبعا كان تدريبي شي لسر كردو بوي لغاتينا كيو نبشو جيكاتي كخساكا انجا ناجزاني بخونيته هيتنا حقي وخلق أجري كاتي دوائي دجالة كون
أنجا لسبب رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم كسك أبو براني خم ناوي ابن صياد بو جولكا يا أوتريا لأنصاري كان شنك الدعاء ومسلمان به والله خلقي مدينة جولكا أم ابن صيادة رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم شيكي زور زوري هبو ليك أم كابريا قوربي بدجال بو لبروي لا إمام أحمد رحمة خالبه لحديث جابر وفضاء رحمة خالبه هاتوا كأفلتك لجولك كان من عليك بو شاويكي سرابه ممسوحة عينه شاويكي سرابه والأخرى طالعة ناتئة شاوكي تريشي هاتبو الدروا وكباس ما كدر بوقيبه فأشفق النبي يعني خاف النبي خمي بيغمر عليه الصلاة والسلام أن يكون هو الدجال. إمام أحمد روايتهم حديثي كردوه. إمام بخاري رحمة الله بلا صحيح حكى لا عبد الله كري عمره زيادة الأمام بقول نكاته أفرمي باسي كي كلمة باسي ابن صيادة كلمة دينة يا أبو أفرمي رضا رحمة الله أخوي باوكي به عبد الله كري عمر أفرمي باوكم بي وتر يعني إمام عمر بي وتر انطلق خوي بريكود هو في رهط من أصحاب النبي صلى الله على نبينا وسلم مع النبي عليه الصلاة والسلام خوي كمان لصحابة كان خدمة رسول الله ابن عليه الصلاة والسلام بريكوتن قبل ابن الصياد بلو لا ابن الصياد روشتن زانيا نجويا بلو ابن روشتن حتى وجدوه يلعب مع الغلمان تا ابن الصياد يعني بيني ياريك لقل من ألاني أو تمني خوي جوب قرم بلانكم عند أطم بني مغالة أو مغالة لا نزيج قلاي خويان أو قلاي يهودان كذا يومون وقد قارب يومئذ ابن الصياد أن يحتلم ابن الصياد لو كاتيا نزيكي فتري بلوغ بوه يعني 8 سيانزة شوارد الصالة لو دورو بريعبو فلم يشعر بشيء ابن الصياد هستي بهيك نكرتان رسول الله عليه الصلاة والسلام لبشت ولين زيقو دايبا بشتيا حتى ضرب النبي عليه الصلاة والسلام ظهره بيده في غمر إخوة عليه الصلاة والسلام أو دايبا بشتيا ثم قال في غمر إخوة فرمي عليه الصلاة والسلام أتشهد أني رسول الله في غمر إخوة فرمي عليه الصلاة والسلام تشهد يديك من في غمر إخوة عليه الصلاة والسلام قال سبحان الله السيدة في غمر إخوة بمنالك لبرش شكي ليتي شك كأمد لو أشي مدى الجال بها أتشهد أني رسول الله صلى الله على نبينا وسلم وشهدنا أنه رسول الله فنظر إليه ابن الصياد قال أشهد أنك رسول الأميين شاهد يدن بلك تو بيغمري أميكان جير يعني عرب تو بيغمري عربكاني جولغو عليه مثلا كردي شو عليه محمد بيوندي باي موتشيه فقال ابن الصياد أتشهد أني رسول الله ابن الصياد بيغمري إخوان عليه الصلاة والسلام عليه أي تو شاهدي ذيك من بيغمري إخوان بيغمري نازار فرمي صلى الله تعالى عليه وسلم آمنت بالله ورسوله إيمان بخواي پروردگار همو پیغمبران إخواه يناوه صلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين ليلة إمام بخاري رحمة الله عليه بيش أوي بردوام بين دسق كان بابي كدانا وبابي قياندني بلاغ رسالة ودعوة إسلام بكسيك كالصبيب يهشتا احتلام نبوة يا بوة يعني أمين كردو بباب استشهاد بم حديثة وكاد پیغمبر إخوة صلى الله تعالى عليه وسلم لي برسيل قال ماذا ترى يا ابن الصياد؟ شي أبيني؟ ابن الصياد والله مدعو يعني شي خيارات يكديت بيشتاو قال يأتيني صادق وكاذب رازقوية كد روزنيك دين بلا خبر بوينا قال النبي عليه الصلاة والسلام خلط عليك الأمر يعني اشتكت لي تيكتو پیغمبر إخوة عليه الصلاة والسلام بيفرمو ابن صياد إني قد خبأت لك خبأ اشتكم ليش تاردويت توا هذه بزانت واني هذي بيني اشتكى فقال الدخ يعني ابن الصياد ويتي الدخ في غمر إخوة عليه الصلاة والسلام قال اخسأ فلن تعدو قدرك تشبه بالله فرمي تشبه لقدري خود يناطري سنولي خود ناتو أني ببزيني بإذن خواهي پروردگار أما معناه شيء طبعا علماء كان تفسيري عن كذا بشر معناه كرتي معناه كي كنزكترين يعني لشرحك وأما يعني كرسول الله عليه الصلاة والسلام وشيء كي لشعر دبوا يا نسيبوي شيء لجلكيا يالنا لبي عليه الصلاة والسلام بوي نسرعبو كوشكت دخانة يا شعر دبوي ولي صلى الله عليه وسلم يعني من شيء يا شعر ديتوا وشيء دخان الدخان
أو شويتي الدخ إيش طوامينك خلي بقول دخان ويتي الدخ في غمر يخاف فرمي عليه الصلاة والسلام بيدنبه فلن تعدو قدره إمام عمر فرمي رضا رحمة الله به إذن لي يا رسول الله إذن به إمام عمر زان رجل المهمات الصعبة إيش كارثية فرمي دعني أضرب عنقه يا رسول الله بملي بطبعنا فرمي عليه الصلاة والسلام إن يكنه أقرأ خوي بيا أو ببي بدجال فلن تسلط عليه توي عمر يا عمر رضاي خواد بيا توي عمر ظالنا ببسريا تاكو مر الشتي روحتات فلن تسلط عليه وإن لم يكن هو أجخوش خوينا بيا أم كسر خوينا بيا فلا خير لك في قتل وإكوجين فيسناك بكوجين روايتك إمام مسلم روايتك الدواء أفرميها أبين بلانكم حتى بخاري مسلم واستابع أو أنا أجرين إن شاء الله أميش هو كاركيه كمن كاتي بيشتر بمقدمة دستن بيكر كالقرآن وحديث بلا منوي بيكسر شاو إما وريانا قرين بلانكم فرقين بلا منوي مسلمان قرآن سنة أو رجيك أمريت في غمر إخوة عليه الصلاة والسلام فرمي حديثك إمامي مسلم روايتك الدواء كاتي كلي برسي قال ما ترى شيء أبيني ابن صيادوتي أرى عرشا على الماء عرش بين الأسر أو عرش كشيطان دوني الشغل أسمان كديما كشيطان عرش الأسر أو داني تخوار رحمة اللي بنار نتن بمثلة برمودا سيكو شي برمودا أوش تانا ما باسنا كين زم لو كردستان إن باسيكا ويكاد لقل جنوشتا علاقية بين كابلا للا مثلا إني أرى عرشا على الماء أمشت أنا غيبيات باوري دي أكيد ما دام رسول الله باسكرو عليه الصلاة والسلام بلام شو نملك شو أوش تانا فريس ناكا هندي اشتين إنسان مرابطة أو رجيك بيعبت قال إني أرى عرشا على الماء فقال في غمر عليه الصلاة والسلام ترى عرش إبليس على البحر عرش إبليس بني لسر دريان وما ترى تشيتر قال أرى صادقين وكذابا يعني دو كسيرازقو دروزنيك أبينم أو كاذبين وصادقا يعني دو دروزنو رازقو يكبينم فقال في غمر عليه الصلاة والسلام ليس عليه دعوه ليقرن أم كابرايا كاهنة يعني جادو كرا أما لو ناتشي خوي بيت معناه كي وايا ليقرن ما كاهنة شو كما اشتغل ما تيقلي كردو أما دجال بوايا بوشو عزب والله من أعدائه لا بخاري ومسلم لا عبد الله بن عمر رضا رحمة الله عليه فرميا في غمر نازل عليه الصلاة والسلام بري كوت لقل كلا خزمتي أبو أبي كوري كعب تاني زيك بو لو دار خرماني ابن الصياد بعض كان لبيا ابن الصياد إيش قال كوتبه وهو يختل يعني رسول الله عليه الصلاة والسلام لين زيك بيته بزاني ابن الصياد شيء لبر خويا أن يسمع من ابن صياد شيئا قبل أن يراه ابن صياد بيشو ابن صياد أقايل خوي بيسي كافي غمري خو أقايليتي صلى الله على نبينا وسلم فرآه النبي عليه الصلاة والسلام وهو مضطجع في غمر إخوة بنساء ابن صياد قال كوتوها يعني في قطيفة له فيها رمزة أو زمرة يعني متمتيتي لبن خويوا دايتي ابن صياد بيوت صافي ناي صافية ابن الصياد ناي خوي صافية جاء أنا ببرانكم يعني أو صعبة أنا مكان بيكترنا الإنصافي باشا بيود داجي بيود صافي أو محمد صلى الله على نبينا وسلم هل شو ابن صياد هل شو في غمر إخوة عليه الصلاة والسلام فرمي لو تركته لبين أقرب ليه قراءة داجي مروا نبوه أو الدجال يا دجالية طبعا إستا أم برسالة درسة بلا مشكلة آية ابن صياد أم كابراي جولكا كاتي بالغبوني بو في غمر إخوة عليه الصلاة والسلام أبيس تأكيد كاتوا آية دجال يا دجال إسا آية دجال يا دجالية ألين حتى أو رجي في غمر إخوة وفاتك عليه الصلاة والسلام رون نبو وبوي رون نبو كآية أو ابن صياد دجال يا دجالية بلام بيرتان نجي إمام عمر رضا ورحمة إخواني بيد خزمتي رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سوني أخوات أو ابن صياد دجالة يا رسول الله جناب الزور باسي دجالة بوكرتين بروان بيبكى حموش تانا لا أم كابلا بينمو في غمر إخوة إنكاري ناكرت عليه الصلاة والسلام يعني قصيدي ناكرت لروايتك
أبو داود لا نافع أجريته نافعش لعبد الله كري عمر وأجريته كأولي عبد الله كري عمر رضي رحمة خالي أي فرمو والله يعني سؤال بخوا ما أشك أن المسيح الدجال مش من خوم خدي خوم باسكم باسي عبد الله كري عمر كين من شك منية كمسيح الدجال ابن صيادة أم مسيح الدجال كباسكت رسول الله باسك عليه الصلاة والسلام أم ابن صيادة يعني هو لا شيء مسيح الدجال كسي جينا مش كفاية زعما لا ناس صاباسي صابينا غزام ابن صيادة والله نمسر دماء الدجال زورة لنافعه أفرمي ابن عمر جرب حديث بقرن عبد الله كري عمر قشت ابن صياد ليك الرجال كاني مدينة اشتيكي بيود وريته أزان ابن صياد حديثك يا أفرمي خلصوا هو كفويتي كلابيا أويلي هات فانتفخ حتى ملأ السكة فدخل ابن عمر على حفصة بجيهر شو ولا حفصة دايك إيمان دارم خشي خويتي دايك إيمان دارم خزان رسول الله عليه الصلاة والسلام وقد بلغها يعني خبرك بقش بحفصة فقالت له رحمك الله ما أردت من ابن صياد شدة ولا من ابن صياد دليك الروازي اللي بين بوت الريكي أما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما يخرج من غضبة يغضبها وفيت نكشت كاتك درت شيء لداي تربونك الزور كتورا أكري وأنجر دي تدروا متمن تاو فاتك رسول الله عليه الصلاة والسلام نيزاني خويتي يا خوينيا أم ابن صياد قول أبيا ابن الجوزي رحمة إخوالي بأفرمي ابن صياد دواي مسلمان أبيا حديثك مانيا إمام مسلم روايتك لكيل أبي سعيد خدري رضا رحمة إخوالي بأ أفرمي خرجنا حجاجا أو عمارا يعني أمام بنيتي حج يا عمره رويشتين ومعنا ابن صائد يعني صافي ما نقرأ كواتا ابن الصياد مسلمان بويستا لا شأن دواي سردني رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال فنزلنا منزلا يعني الرجال هنا 406 كيلومتر عنده ابن الرجال ما هو جاري بلادا بقفل شرون فنزلنا منزلا الرجال لا ماندا فتفرق الناس خلق كبلا وين ديك وبقيت أنا وهو منو أو مانو هردوكمان أبا من زور بتاقدون كسي لنا ما يسار خم خوين ابن الصياد خم خسجاني بيا جيش توي ساجورة بوا مسلمان بوا بيا جاتو بيلا ضلي بيا بتاقته بيا سال استاش لقى ابن أبي سعيد أبو سعيد الخدري رضي الله رحمة الله عليه قال فاستوحشت منه وحشة شديدة مما يقال عليه أما خلق شيخ اشتيانو تودر باري قال وجاء بمتاعه فوضعه مع متاعي يعني يا تاغاكي هنا لقال يا تاغاكي من عنزيك يا تاغاكي من داينا لبال دارك كمن إصلاحة كردبو لباليان منش بيموت إن الحر شديد الدنيا قرمة قوي موضوعك وانيا بيموت إن الحر شديد فلو وضعته تحت تلك الشجرة برو ما بتوز ترك ورون أي أو دار داينا قال ففعل شو يا تاغاكي خدانا لا داركيتر كشي دا قراية وبيوتم أزاني أبو سعيد بيشتغل لي فرفعت لنا غنم يعني الرانيك لما نزيق بوا وش تلاقي الرانا هند شيري هنا للآن بيوتم بخوروا وتم دس خوش بها الدنيا قرم وشيرش بخومه هذا كلهم الله أخوي موضوع كون أبو بس حزنك اللي دسي هيج والقرم فقال اشرب قلت إن الحر شديد واللبن حار ما بي إلا أن أكره أن أشرب من يدي بيوتم أزاني أبو سعيد بتمام براستي حاتوت الظلم تواب كحبل يقوم هذا سمو دارو خو بخنجرم وتنبو او نقسم بيوتري بيوتم يا ابا سعيد خو اجل هركسي درباري حديث كان يا رسول الله شد نزانيا شي بقد يوي انصاري كان شد اذان يوا دار ضي بيغمر اخواتان دا صلى الله تعالى وسلم لخدمتي ابو نشوش اما هم احاديثان تان كبيستو درباري دجال كسي بقد يوشتي لبزانيا بالي وايا باشا تونك بيستولى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم على الدجال كافرة أفرمي دجال كافرة يا من مسلمان يا كافر تو مسلماني الحمد لله أي باشا نبيستوى في غمر إخوة فرمي عليه الصلاة والسلام دجال ناتواني أمسر أرزهم يقرر إن شاء الله درسي دعوتوشي نسري همو سر أرزق غني مكة ومدينة نبي أو من المدينة وهاتون بتمام مكيشن إن شاء الله لك وايوت والله طوال قرار دربالي كتشي في وتم فرمي حتى كدت أن أعذره خريب عزري وبين الموضوع ثم قال أما والله دجوب السن بأخوة إني لا أعرفه والله الدجال ناسل
وأعرف مولده أزانم لكي لديك هو وأين هو الآن أجزانم لكي يسته فقال أبو سعيد قال تبا لك سائر اليوم بالأمر أخوي درتو بويا تا أو رجي كابن الصياد وجودنا ما خلقك هرشي كان أبو درباري ابن الصياد كلوجه خوي بيت يعني أو دجالة بك إما تشين السرباسي إن شاء الله درسي دعته بإذن الله يقول سبشو وتفصيل تشين السرباسي سيأتر أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك